مرحبا متابعيني، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير حبايب قلبي. واليوم رجعت وياكم بسمكة. طبعا اليوم جمعة، وجمعة مباركة على الكل والجميع، ان شاء الله بالصحة والعافية حبايب قلبي. طبعا انا منزلة طريقة السمك، هذا السمك سمتي. هنا ضفت ملح، طبعا غسلتها غسل يعني من هذا الزين، لان هواي من البنات يقولون احنا ما نغسل السمك، بس يعني ننشفه بكلينس او وصله. انا بنات ما اعرف هيك يعني الا غسل. هنا ضفت ملح ودبس الرمان، واذا تضيفون حشوة انا منزلت لكم طريقة الحشوة السمك، بس هنا عندي الحشوة انا راح اضيفها، احمسها على الطباخ، فما يحبونها ياكلونها ويا السمكة، يعني نتغطى بيها السمك، احنا نحبها هيك ياكلوها. هنا بنات التمن بزل سويته، طبعا كله بزل نسوي، طريقته هم سهلة وبسيطة، وحبيت انزلكم هذا الفيديو حتى تشوفون يومياتنا يوم الجمعة. طبعا احنا البصراويين كل جمعة لازم سمك، متعودين على السمك. هنا سهمكم العافية حبايب قلبي، وإن شاء الله ما تقصرون ويانا بلايكاتكم ومشاهداتكم للفيديو.